أرسل زينا أبي إثيوبيا كابوتانا بوتاتن قصائص مسرح أصقامي كم زخونة تجهيزو بايتو أوروبا أن حالتات قلطوف دقب سودان كم جبر شبراو ودابة كم الدبو حتيتو أبي زبا مأكلاي شبلي 26 عطقات الشباب كم استقتلوا تجهيزو هاجراوي من رجع إسرائيل 27 تقمتي عام 2026 كم زكايد تفليتو سوني 13 حملة عم تغلطش عن 26 سلام كبرات تغطاتلتنا لهم استدلوا زيناتات حيزنا قريبنا لنا أرساتهم كتسمعوا تصنيحهم ناتو من كالوتن زرزولا بسعب أبا إثيوبيا كابوتانا بوتاتن قصائص كمسرح أصقامي كم زخونة تجهيزو قدماي منيستر إثيوبيا دكتور أبي أحمد أبتهاجر سبات بسلام تنقصائصهم كسرحون نبزيك للدرجة مبتحم زي تحاتت تقبلنا زي بلو كمون زي قبئي كبل كونينو أتي قدماي منيستر بسنبة 10 حملة أبي كل الأمحرة كتما دبر مارقوصة من رقام عرفونا فرتين وقوستا كل هايمونات ترخي وابس اسمع مدرة بسانكي عطقاس تسنا خلان أبتا كتماز قبر قعزة مكينة بتعرنا ناب نبور كملاسي قبا أكبلات تحساسيبو من قد داير إثيوبيا بوشت هاجر نزكايدن براراتات عبد دبر مارقوس زهانة مبال 25 معرفونا فرتي بشدشتا سنة نايز عامت هاجلقلوت براراك المهم الرغا جمير مصنحو زكاريو أبي إثيوبيا دكتور أبي أحمد نابي سلطان كابز متسند حرب مونغو هزبتاتن بهراتن متفنان مججعون كالرأي مجمارو بركت زبالو مهوراتن تنتني قلتو إثيوبياوያን ኣብ ዝሓለፈ 8 ዓመታት ዘመነ ስልጣን ዶክተር አብይ ካብን ናብን ብናጽነት ክጓዓዙ ብዘይምኻሎም ዘይተኣደነ ወጻኢታት ብምውጻእ መንገዲ ኣየር ኣብ ምጉዕዓዝ ከም ዝርከብ ጸብጻባት የመልክቱ መንግስቲ ኢትዮጵያ ብዛዕባቶም ኣብ ስዑድ ዓረብ ፍርዲ ሞት ዝተፈረዶም ዜጋታቱ መግለጺ ሂቡ መንግስቲ ኢትዮጵያ ብስዑድ ዓረብ ምስዕ ጸፋርስ ብዝተኣሳሰር ገበን ፍርዲ ሞት ተፈሪድዎም ብዛዕባ ዘለው ልዕሊ 65 ዜጋታት ኣመልኪቱ ሎሚ 13 ሓምለ ወግዓዊ መግለጺ ሂቦም ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ኢትዮጵያ ብዘውጽኦ መግለጺ መንግስቲ ኣብ ወጻኢ ሃገር ንዝርከቡ ዜጋታቱ ድሕነትን ቆንስላዊ ሓገዝን መሃብ ቀዳምነት ከም ዝህብ ኣፍሊጡ ብዛዕባ ዝሒዝዎ ዘሎ ጉዳይ ድማ ምስ ሰበ ስልጣን ስዑድ ዓረብ ዲፕሎማስያዊ ርክብን ለዝብን ከም ዘካይድ ገሊጹ أنت قناة المنسترين نفسه وكف القوي مزجبن حجة ومسرحين زلوا تأفافنتن مستراونتن محلاو كابزرزر رئيتهم هاب تغطي بالله بخالق شنخ مس منجس سعود عرب استجبرن من ملأتاك للتعمتات كجبروا بزس أنحوزاته حدش عند شعات 270 حدن زخنو عبت مساس عليه حدا جاز نبرو يتبعوين زيجاتات نجوساوي محرات بمركبهم كسهم كم زتغارتن نبها جرم كم استملسون اتي مجلاتي وسخار اليوم تكالات سبعو مسلاتن وهاب ترئيتان جن منقس نازي فردي موت بقلت إكك آمون تعرتاتي وتعاد حنك حيلن يسوعو كم زلو تبصبات يحبرون بتوسخيا بومبر هو حتى دكتور دبرتين قبر ميكايل المنيستر قدات وتقا سعود عربا بصحافة وكل عدب دابيتهم زيقاتات كامرجا زيكونس بسانكتيا بتقراي زيقات أما أعناوي كويناتن تأميتن هيوتهم نمدحان كم استسددوا قليزو سعود عرب إسلاماوي متكلات محراتن رهرهي مسارات بمقبار نتفرد موت بمقداف محرات كتقابرون لمن تمحتينون بتزامادي بيت مخرج قدات اسلمنا تقراي مسكالوت هايمانوتاوي مراحتي بمخنا بإمباسي سعود عربا بزل آخر دبدابي اسلمنا هايمانوت رهرهين يقريتان سبخ بمخانو منقس سعود عرب نزوم تجأني أمزلو زيقاتات محرات كقابرون لهم تقاوعيت مقرابو تقبط مع كان زينا BBC يحبر بايتو أوروبان حيلتات قلت أفدقف سودان كم قبر الشبراوي ودب كمدبو حتيتو بايتو أوروبا نتي أب سودان زكايد زولو وقع بفلاي دما بتحتي كبابا بزركبا كتماتات استفتأمو قبنات كيناتن قبل علي سبعونات استفتأمو قبناتن بمخنان حبرة أوروبان حيلتات قلت أفدقف سودان كم قبر الشبراوي ودب كمدبو حتيتو أتي أبز حلفة صومن ب476 دمت إدقف ب28 تقامون ب29 دمت تعقبنا بصدقة وسنة أولات تبايتو بتم عطقات استفتأمو قفعتات بتصنع زخون ونكخون كلو كلهم وقنات تقطاوي عامت إن تأميت مغنيا زخون تكبرات حويسوا بلعلي سبلاد زفتأمو متكعتات دو كبلو التحساسي بام اتبايتو حبرة أوروبا بلعلتهم أب سيفيلات نسبة حمد كعتات حلاف نزلهم والكسباتن كمون ودب حبرات هاجرات بلعلو السودان زنبرو الجداءات وارد حيسو تباهيلو استخصصه جلوبال سيكوريتي سيرفيس جروب حويسو نتيجة بمتحوار بستطرطرو تكالات وصا كالات معك أب كنبر حتيت اللون
ኣባላት እቲ ባይቶ ወሲኾም ሕብረት ኤውሮጳ ውድባት ውሽጢ ዓዲ ብፍላይ ድማ ጉጅለታት ሕክምና ቀጥታዊ ደገፍ ብምሃብ ንድጋፍ ሰብኣዊ ሓገዝ ሱዳን ክሕይሉ ዘተሓሳሰቡ ኮኑ ኣለዉ ስደት ሲቪላት ደው ንምባል ሓገዝ ቀረባት ክውስኽን ሰብኣዊ መስመራት ክኸፍቱን ጻውዒት ኣቕሪቦም በተወሰኸ ባይቶ ኣብ ዝተፈጸሙ ገበናት ኩናት ነጻ ምርመራ ክግበር ዝሓተተ ክኸውን ከሎ ተሓታትነት ንምርግጋጽ ስልጣን ዳኝነት ኣህጉራዊ ቤት ፍርዲ ገበን ኣብ መላእ ሱዳን ክሰፍሕ ሓቲቱ ልኡኽ ኣህጉራዊ በዓል መዚ ሓቂ ሱዳን ትካል ሕብራት ሃገራት ቅድም ክብል ኣብ ልዕሊ ኤልፋሸር ኣብ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ዝተፈጸሙ ግፍዕታት ምልክታት ምጽናት ዓሌት ከም ዘለዎም ምግላጹ ይዝከር እዚ ሓሳብ ውሳነ እዚ ኣብቲ ግጭት ዘሎ ምትእትታው ወጻኢ ሃገራት ዝኾነ ክኸውን ከሎ ሃገራት ንሓይልታት ቅልጡፍ ደገፍ ዝገብርኦ ዘለዋ ዝኾነ ይኹን ዓይነት ደገፍ ብፍላይ ድማ ቀረባ ጸዋር ከቋርጻ ሓቲቱሎ حوتي نسعود عرب أطنققو ጉጅለ ሑቲ የመን ስዑድ ዓረብ ናህጉራዊ መዕርፎ ነፈርቲ ሰንዓ ኢላማ ዝገበረ መጥቃዕቲ ኣየር ከም ዘካየደት ሎሚ ሶኒ 13 ሓምለ ከሲሱ ኣፈኛ እቶም ምስ ኢራን ዝተሰለፉ ኣብ የመን ዝርከቡ ጉጅለ ሑቲ ያህያ ሳሪ ስዑድ ዓረብ ናህጉራዊ መዕርፎ ነፈርቲ ሰንዓ ኢላማ ዝገበረ መጥቃዕቲ ኣየር ከም ዘካየደት በመኽሳስ ንግስትነት እታ ሃገር ሳዕቤን መጥቃዕቲ ከቢድ ምላሽ ክትሽከም ምዃና ኣጠንቂቖሎም سعودي زحلف سمون أبا أهجروا معرفوا نفرتي سنعة نفرتي إيران عالبان بمبالك تكسسن حناك تفدمو خناك تتنقم صنحي فلد أبا مانغو حوتن أفلت أزلو من قستي يمن كم تدقفت نقر الله سعود عربن زلو وطرنا وسخيمات بمهلو نابزيت دليه قجت كيم الرح سكفتات فتير الله أبا زبا مأكل الشبلي 26 عطقات الشباب كم استقتلوا تقليزون بعلم لخوي مشارخ تزدقف هاجراوي سراويت سوماليا أبي زبا مأكلاي شبلي أب كبابيتات كادو جيلي بقايفون قرد هيرن نزركبو بوتاتات الشباب علامة بمقبر متقعتي نفرت 5 كايدة منيستر مكلخال سوماليا بعسر تغلط حمل حبيرون أتى منيستري أبزوج أو مقلاتي بتسرحيت 26 عطقات الشباب كم زقاتلن أتوجلن من قصاصاتهم قبر شبراوي نتفتاتن ستكملهم زنبرة مكينان ندادي تانكرن كم زعنوه حبيرون لهم أتي منيستري إتمتقعتي أكال نايتي بحالتات سوماليا زكايد زولو سرحيتات كوينو مرحنة الشباب عقمتات سرحيتات متقعتو خنا تخلو مفت أمن مدخام زعلمو مخانو كالهيتو منيستري مكلخال سوماليا بمخطا أنصار قبرا شبران زقابر ودقف علم لخاو مشارخت سوماليا بممسكان نعوطقاتن أززتن الشباب علامات قبرا سرحيتات قاطل مخانو كالهيتو بخال وقن عداقاتات كتما بوساسون سالساي معالتي تعاتيوم معت أود بوساسو كلا يسمون أبزاء زلوا أوان عداقات كتما بوساسون سالساي معلتي كم استعصوا بايدا أونلاين لومي 10 حملة زرق حتى حبرتها يملكت أبي ملا بوساسو زركبوا عداقات لوم سونين سالساي تخطط على معلتي تعزيهم كم زلون ودب بوساسو دمان بالعسر 4 معلتي تعزيلو إذا ما أبتغ عندي نقداوي ما أكل بونتلاند نبرة مزنبع أعمقوا كم زلو تصابات حبرهم أزي سوقمتي مسرح معصاو كابتي أب حدستي زتآتاتو كفليت ودبن زلعالي قبر زأتوز في الترم السحاب زمن جوخينو نقادو تسوقمتي كغيريت ألبو أزي نويح وانز أنحي معصاو من قصاصات تعنى الدوابيلو أبك قرب سنسلة سكفتاتات فاتيرون عملا بونتلاند واقاتات أقد دستا أوحد كيو سقاتات وسيخو كام زلون من جتات اتخبابي يقلتو أمريكا قبل علو التحدراوي علامات إيران متقعتي كم سفنو تجلهزون إيران أبي متعب هرمز حلفا مراقب نقدي متقعتي فتصيما بزبل مخنيات أمريكا بحد الإيتي أبي العلي استفلالي والتحدراوي علامات إيران متقعت 5 فتصيمات أفليتا سراويت أمريكا متعب هرمز لعالم لخاوي نقدي وسان مسمر بمخانو إيران كتقوت أزارو كم زي فكر جليز اللهم إيران استفنو ولا متقعت أبزهبت وقبر ملسي أبي يردانوس بحرين كويتين زركبوا التحدراوي معسكرات أمريكان أبي عمان زركبوا موقوت ريتات رادارن متقعتي كم فتصيمات أيسام بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب زحلف سمون مس إيران تبصح زنبره سممع مقراص تخصي كم زبقع مغلاص صعيبو داغما يبستولع وقع أمريكا بالعلي إيران سالساي غزي متقعتي فتصيمالام لعلواي تداراداري إيران محمد باغار مستي دردر بزتحاحز أب إكس أب زم حلالفو ملختي أمريكا قالان تزي خبيرة واقع كتكفل مخانا كليصلهم بسنكتي وقت عاصي زلو مصاب هرمز نقداوي منقسقاس هاجراتي عنقف كم زلو تنتنتي قالصو اتغلولاو ممعبالو سعيبو واقع حدا برميل دفدف ندادي $79 زبصح كون كلو زدما دحرتي داغماي غونصي بلعلواي درجه كم زوسخه صبصب مع كان زينا بيبيسن الجزيران يملاخت
ሃገራዊ ምርጫ እስራኤል 27 ጥቅምት 2026 ከም ዝካየድ ተፈሊጡ። ሃገራዊ ምርጫ እስራኤል 27 ጥቅምቲ ናይዚ ዓመት ክካየድ ምዃኑ መደበር ቴሌቪዥን አልጀዚራ ንባይቶ እስራኤል ጠቒሱ ሎሚ ሓቢሩ ኣሎ። እቲ ምርጫ ብቃዛ ኩናት ካብ ዝጅምር እንድሓር ህዝቢ ኣብ ልዕሊ መሪሕነት ቀዳማይ ሚኒስተር ቤንጃሚን ኔታንያሁ ድምፂ ዝህበሉ ዓብዪ ህዝበ ውሳነ ተገይሩ ክረአ ጀሚሩ ኣሎ። ኣብቲ ምርጫ እቲ ኣብ እስራኤል ዝነውሐ ግዜ ዘገልገለ ወዲ 76 ዓመት መራሒ ቤንጃሚን ኔታንያሁ ዳግማይ ከም ዝወዳደር ተረጋጊጹ ኣሎ። ኔታንያሁ ነቲ 7 ጥቅምቲ 2023 ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ተስዒቡ ጸጥታዊ ድኽመታትን ነቲ ኩናት ዝመርሐሉ ኣገባብን ሓያል ነቐፌታ ይገጥሞ ከም ዘሎ እቲ ጸብጻብ ዝጠቐሰ ኮይኑ ብተወሳኺ ድማ ብገበን ብልሽውና ይውቀስ ከም ዘሎ ኣመልኪቱ። ኣብቲ ምርጫ ሓለቓ ስታፍ ሰራዊት እስራኤል ነበር ጋዲ ኣይዘንኮት ቀንዲ ተወዳዳሪ ኔታንያሁ ኮይኑ ከም ዝቐረበ ዝተሓበረ ክኸውን ከሎ ብመሰረት ሓደስቲ መጽናዕትታት ህዝባዊ ርእይቶ ፓርቲ ኣይዘንኮት ንፓርቲ ኔታንያሁ ብውሕድ ድምፂ እናመርሑ ይርከብ። እቲ ኣብ ወርሒ ጥቅምቲ ዝካየድ ምርጫ ካብቲ እስራኤል ኣብ 48 ዝተመሰረተትሉ ግዜ ጀሚሩ እቲ ዝዓበየ ጽልዋን ሳዕቤንን ዘለዎ ክኸውን ከም ዝኽእል ተንተንቲ ፖለቲካ ይገልጹ። ክቡራት ተኸታተልትና ዜናታትና ዛዚምና ሰላም።